الشمس؟ ها هي يا ابي. ها هي. وين هي هي إلاف؟ سايكل بابا. الدنيا. لا فوت هم. الشمس معبية الأرض. عمري. إلافو عمري، بسم الله الرحمن. منيحة يا ابي. منيحة، شو بدها تستناك الشمس؟ أول يوم بناكل برا، صار زمان ما اكلنا برا، صار زمان ما سويت فيديو هيك حلو. هالفطور ما بان من زمان، هالفطور بسم الله ما الرحمن بان. الرحيم. تعالوا شوفوا شو بدنا نفطر اليوم سوا بهالشمسات الحلوات. بسم الله الرحمن. روح يا خواجه روح. شو فطورنا اليوم حبايبي؟ شو؟ اول شيء بابا انا بحب هاي. انت بتحبي هاي؟ كلي عقد ما بدك. فطورنا إيه؟ اليوم فلافل، ايه، لبنه، ايه، خيار، جبنه مشلله، مكدوس، نعم. زيت وزعتر، اي نعم، جبنه بلديه. تمام. تعي إلاف لعندي، تعي. كمل يا ابي كمل. زيتون، ايه، مخلل، هي قشطه يحيى، قشطه ورق، عرفت؟ ايه. هذا لبن غنم البلدي اللي على كيفك، اللي مثل الجبنة، يعني الاصلي الاصلي. الاصلي الاصلي. فول مسبحة، في ناس بتقول له حمص مطحون. حمص مطحون. اي نعم. حلاوة. ايه. في المعدة خلوه لا يملاها الا الحلوى. ايوه. تعي لا تعي الشاي يا عمري، تعي. شو بدي طعميكي انا؟ وفلفله خضر. ايوه هو فلفله خضراء، هذا خبز. روحي يا عمي، روحي روحي روحي. هذا خبز. ايه. خبز، عرفته؟ عرفته. بس انا بحب هذا الخبز. ابي كاسة شاي قبل كل شيء، بعد اذنك، كاسة شاي قبل كل شيء. بس هذا كبابا طري، مو قاسي، الكعك بيجي قاسي. وهذا خبز من عند واحد هون بيعملوا، بيعملوا عنا هون، يا سلام ما اطيبوا الخبز. وهي احلى كاسة شاي لعيون الشباب. والله يسعدكم. قتل هاي ولا هاي ولا هاي؟ كلهم نفس الشيء، كل اللي بدك اياها. هاي. يا سلام والله دمعة شاي. الله. يحيى. اي نعم. هلا بتعرف شو؟ ايه. ما بدي ازعاج ابدا، بدي اكل. ايه. اضرب سيكاره. ايه. وتشسع. ايه. وبدي انبسط هيك بهالشمسات. ايه. عرفت؟ بدي فيتامين د. تمام. عرفت؟ خبز. انا عندي مشوار، كم مشوار. بابا هذا اطيب. عندي كم مشوار برات البيت. وين ما بدك تروح روح، فوف. هذا والله اطيب يا بابا. تعي من هذا من هذا، تكرم عندي. بسم الله الرحمن الرحيم. ابي. بابا. بلاحظ شغله. شو؟ قرب رمضان بلش الجو يصير شوب. لا برد بيتغير. إيه بس والله عم يصير شوب. عنا شو اسمه بدنا نشحلها. شو هي؟ هي العريشه. شو دخل؟ صار وقت تشحيلها. لا مو اليوم. تسلمني. عندي مشوار. مو اليوم، انا عامل لك اليوم. امتى لكان؟ انه بدها تشحيل صار. بسم الله الرحمن الرحيم. صحتين يا بي، صحتين. يا الهي يا يما، لا يا عيوني بابا. يا بابا. مفهوم؟ بتعرفي؟ ها؟ بتعرفي؟ إيه بابا. علي يجينا فطور ملكي، فطور ملكي، الملكي الملكي. شكرا بابا. ان شاء الله الصحة. يا سلام. إيه انا ما حدا بيسأل علي. كمل كمل ما حدا. لا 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 والله إذا جبران خاطر، لا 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 انا باكل لحالي، انا شبني. الله يسلمه، يعني الله يسلمه، يعني تفضل. يا يحيى ما عم بدي. يا يحيى لا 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 خجلتني راح اخجلك. لا لا في غير شكل والله، فلافلات طيبين. كثير طيب. اي والله هي القعدة، القعدة كمان حلوة. كثير كثير طيبة. ما شاء الله ما شاء الله. مقرمشة من برا وطرية من جوا. علي الحلال crispy. علي الحلال اطيب فلافل باكلها بحياتي هي هي هي. والله crispy. علي الجيرة رائعة. لو تدوق الفولات لسه. لو تدوق الفولات. بسم الله الرحمن الرحيم. صحتين. صحتين ولا يا بابا؟ فعلا طيبة. فعلا طيبة طيبة طيبة. شيء لا يقاوم. الشرية. انا بعرف ما رح تحسن قشرية، والله بعرف. تعال انت بتخربيها ما بتقشريها. قول لهم للمتابعين انك عم تخربي ما عم تقشري. حط لك واحدة ثانية ولا منيحة؟ منيحة. والله اليوم الجو رائع. اي والله حلو. لا تجيب لي سيرة الجو، الجو رائع، جو خرافي. يا ريت يجي رمضان كله مثل بهذا الجو، مثل هيك بالضبط. ها بيجي بارد والله. ان شاء الله، الله يبشرنا. انا معكش لانه الشمس بوشي. ها صحتين وهنا. وصلوا على النبي. صلوا على النبي. وكمان حلو مثل حلوة القعدة هون برا. إيه. والفطور الشهي برا. الله يسعد لي اياكم يا رب متابعيني، الله يرزق لي اياكم. ايه الله يسعد لي اياكم ويرزق لي اياكم. حاولوا. بسم الله. وإذا البيت ما وسعكم قلوبنا بتوسعكم. عنده معلومة. ايه ايه، بني ادم لازم إذا البيت ما وسعكم. انا بدي قلت لك اياها، انت ما عرفتي بابا. البني ادم لازم ياخذ فيتامين د على فكرة، لازم تقعد بالشمس، تطلع على الشمس. تفطر بالشمس. بالصيف الحار ما تطلع الظهر، اطلع بكير اول طلعت الشمس او يمكن عند غياب الشمس. واحلى عالم، وحاولوا والله اتمناكم كلكم معي هلا والله. هلا معلم، كاسة شاي معلم. ايه لك إيه، تعالي عندي بابي، كاسة شاي معلم، عرفت؟ واحلى قعدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدي غوص انا، يلا تعي.